أزملا وحده لا شريك له ولا اسم اسم اسملا ولا جسم جسم جسملا ولا نظم ناظم مناظملا ولا فرق فرق فريقلا ولا فكر فكر فكيرلا ولا أحب حبيب نجيب من التقييم لا ثم نشهد أن سيدنا سيد ساداتنا سيد لطافاتنا سيد مداماتنا سيد مداغاتنا مخلصاتنا سيد تكبراتنا سيد تشبهاتنا سيد جماعاتنا إماما كاملا إيمانا كاملا إذانا كاملا هاديا ومرشدا معصوما وحسنا منظما عدلا مخفما نبيا محترما رسولا مكرما سلاما وتسليمة وتسلية وتكريمة ونشهد أن سيدنا سيد معصومنا معصوما كاملا اسمة كاملا اسمة للأرامل كاملا اسمة للمهاجر كاملا اسمة للآتب كاملا اسمة للناصر كاملا اسمة للآبد كاملا اسمة في كل جزء ونظم وختم ورأس اسمة في كل رأس ورهن وكتف ولم وجم وغفرة معصوما في نطق ولسان معصوما في نطق وإعلان معصوما في نطق وبيان إذعان وإعلان معصوما في لقمة ولقمات معصوما في نظم وانظمات معصوما وكاملا وأكملا وأجملا وأدخلا وأطهلا ثم نشهد أن سيدنا سيد معصومنا مخدومنا مكتوبنا مخدومنا محبوبنا أحبنا أحمد الأنبياء محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن